يحيى بوهلال اسم بدا يتردد في عالم الإعلامية، العمر 19 سنة، أما وراها قصة نجاح كبيرة. يحيى استدعانا اليوم للعالم متاعه، عالم يعني له برشا. هوني كل يوم 9 متاع الصباح يحيى يبدا نهاره. عندي حاجة نعملها دوبا من حل PC اللي هي to do list نتاعي، فيها exactement ديما شنو لازم نعمل، شنو انا باش نعمله في الجمعة هذه، منظمة par catégorie. معناها اول حاجة نحل فيسبوك، اي نعم، طلع على الفيسبوك وشوف شنو جديد وكل شيء، اما مش برشا، فيسع فيسع كلي تك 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 شنو جديد. نظام، تخطيط وخدمة كبيرة كان وراها الجائزة الأولى في الولايات المتحدة الأمريكية. شاركت في beaucoup des hackathons وربحنا prix بتاع Angel Hack، premier prix. Donc hackathon شاركوا فيه 500 واحد من à travers امريكا والعالم اجمع. On a développé une application mobile عجبتهم ياسر وربحنا ال prix الاول نتاعهم. يحيى بوهلال صمم أول لعبة إلكترونية في حياته وقت كان عمره 16 سنة. خويا عاوني، يعطيني site اسمه Site de Zéro، يعمل لي تعلم منه Site de Zéro. توا OpenClassrooms en fait فيه des tutos هيك تاع programmation، تاع Python، تاع Java، و suffit تتبعهم، معناها تتبعهم تعلم les bases et après عملت application mobile، عملت site web صغير. اليوم يحيى يأجل الدراسة متاعه في الجامعة، الوقت لاحق بعد ما خذا الباك العام الفارط، ويسخر وقته الكل لل Go My Code. Go My Code, c'est un incubateur technologique, c'est un programme qui aide les jeunes à développer et créer des produits, quels que soient des applications, des sites web, des jeux vidéo, et à lancer ces produits dans le marché international. وفي وسط هذا الكل فما وقت للعب وللتفرهيد. ثم وقت باش تحكي مع العباد، باش تعمل sport، باش تاكل بالباهي، ثم وقت كل شيء. ثم truc en fait نحبوا نعملوه في وسط ال projet، في وسط Go My Code, c'est de créer high class, high end computer science education للناس الكل في l'Afrique، خاطر le projet en fait ne vise pas كان تونس. C'est pas un projet pour que la Tunisie en fait, projet l'Afrique كل. يحيى يعرف ومتأكد رغم صغر سنة أنه المستقبل اليوم في عالم الإعلامية. Il faut que les jeunes ما يعملوش على l'éducation، مش على l'éducation، على ال système تاع l'éducation وحده، ما يعملوش على les parents تاعهم وحدهم. Mais en fait هما لازم يتعلموا même وحدهم وحدهم، خاطر les trucs انا ما نتعلموهمش في ال système، في القرايه، في l'université، موجودين partout في الانترنت. لازم يشوفوا شنو قاعد يصير في الدنيا، خاطر كي تشوف شنو يصير في الدنيا لبرا كل شيء تعرف beaucoup de trucs à faire.